خشب طبيعي ما يتاثر بالمي، ويا الشكردانات مالته 3 قطع، كل هذا ب 8000 دينار، ب 8000 دينار بس. تقييمات باع الموديل، قاعدة ذهبيه، شيء مرتب، خط ذهبي داير ما داير، لون ثابت، شكل حلو. هذا الموديل سعره 6000، هذا الكبير كلش العملاق سعره 8000. بس دقيقه، دا تصير عندنا اشكالات، اكو ناس تجي تقول الاسعار مو نفس الشيء، بس احنا عندنا قياسات. هذا القياس صغير 2000 دينار، شوفوا لي هم نفس الشيء، هم خط ذهبي، باعوا لي اكو كل موديل احنا عندنا قياسات هواي، فكل قياس وسعره، مثلا هذا 2000، 6، 8. فناس تجي مرات تقول الاسعار مو نفس الشيء، لا، احنا عندنا قياسات واشكال هواي. صور لي هنا، شوف الاشكال ايش قد والمقدمات ايش قد، فكل وحده بسعر. قديمة مال كيك، حافظه مال كيك، زجاج كله من فوق لجوا، قاعدة ذهبيه، خط ذهبي، لون ثابت، سعرها بعد احلى ب 10000 دينار بس. كل هذا الترتيب ب 10000 دينار. تقديمه كلش حلوه، تقدرون تشوف فيها مال حلويات، انتم بعد ترتيبكم، قبق خشب، قاعدة خشب، دورق حلو، و 6000 دينار بس، كل هذا الترتيب 6. المقدمة الايام لا تقولون مزود المقدمات، بس موسم رمضان هاي الشغلات المطلوبه. خط ذهبي، داخل ذهبي، مقسمه، تقدرون تستخدموها مال مقبلات، اي شيء انتم ترتيبكم، قاعدة حلوة وكريستال، شوفوا لي النقشه مالتها، وب 6000 دينار بس، 6000 دينار بس. مقدمات خط ذهبي، قاعدة ذهبي، مال فواكه، شيء مرتب، حجم كبير كلش، ب 8000 دينار. تقديمات قاعدات حلوه، خط ذهبي، لون ثابت، كريستال، شوفوا لي اللمعة مالتها، ب 3000 دينار القطعة. المقدمة الرمضانيه، خط ذهبي، لون ثابت، فشي مرتب، قاعدة حلوة، كريستال، ب 8000 دينار بس. دي مشقد حلوه، ناعمه، موديلها حلو، قبق خشب، شوفوا لي الترتيب، والسعر بعد احلى ب 4000 دينار بس، 4000 دينار. ترمس، شوفوا القاعدة الخشب مالته، قبق خشب، يده ذهبي، الحجم كبير كلش، 7 لتر، هذا مو 5 لتر، ترتيبه حلو، سعره بعد احلى 25000 بس. شوفوا لنا هذا الترمس ايش قد حلو، مع موديله، شوفوا الترتيب، قاعدة خشب، قبق ذهبي، يده ذهبية، قاعدة خشب، ترتيبه كلش حلو، ياخذ 5 لتر وسعره 25000. وعندنا الترتيب كل شيء، انتم ترتيبكم بعد حلويات، شرزات اللي يعجبكم، قاعدة خشب، قبق خشب، دورقين ب 8000 دينار بس. شوفوا اليوم ايش وفرنا لكم، ستان، طبعا اعتذر بعد ملفوف بلايلونه، قاعدة ذهبي ويا الدوارق مالته ويا الشكردانات مالته مال المطبخ، طابقين، فشي كلش حلو، الخشب مالته من ثخين، شي درجه اولى. شوفوا لي الترتيب، 6 شكردانات بيه كامل ب 14000 دينار بس. شوفوا لي الترتيب، شي درجه اولى مال عمر. جبنا لكم وجبة جديدة، هواي سالتنا على هذا الموديل، القلة مثل ما نقول. شوفوا لي الموديل ايش قد حلو، البطل ويا ال glass مالته، القلة، وب 2000 دينار بس. شوفوا لي ويا الطبعات ويا الرسومات، موديل حلو، كمية كبيرة وب 2000 دينار. وجبة جديدة من البايركس مال الحلويات، رمضان قرب، هذا يفيد للحلويات، للكاستر، لتراب الملوك، هذا الموديل وهذا الموديل، وتخفيض عليه. شوفوا هو قطعه ب 1000، 3 قطع ب 2000، 3 قطع ب 2000 تخفيض. شوفوا لنا هاي الكاسه، الحجم كبير مال الزلاطه، تجي قطعتين بالكرتون، هاي كرتون قطعتين 2000 دينار. هذا الجمال، table lamp على بلك يشتغل، ضوء مالته منه وبيه، شكله حلو. شوفوا لي سعره قديم ايش قد، تعال قرب لي 2000 دينار، وب 1000 دينار اليوم تخفيضات، ب 1000 دينار ال table lamp، هواي اشكال بيه حلوة. هذا الموديل مال الجنط، باع الترتيب مالته، باع الالوان مالته، 12 لون موجود بيه. شوفوا لي هاي هيك انفتح، الشال مالته وياه، الحزام مالته وياه، هذا الجنطه من جوا، خل افتح لكم اياها على ما تشوفوها زين. شوفوا لي الجنطه من جوا، اكسسواراتها راقية، موديلها حلو، سعرها بعد احلى. طبعا هاي سعرها كان 25، حاليا عرض بيها ب 18000 بس. 12 لون موجود. ضعوا لي الالوان، ضعوا لي البداعه. شوفوا لنا الجمال، ضعوا لنا الموديلات الحلوة، ضعوا لنا الجنط الحلوة. 14 لون بيها، وسعرها بعد 5000 دينار بس. هواي عروض حلوة انتظرونا هالايام. هاي السنادين ايش قد حلوة، طبعا فخار من جوا، موديلها كلش حلو، الوان هواي بيها، الاشكال هواي بيها، وكلها على 3000 دينار. 3000 دينار القطعة، 3000. وجبة جديدة من السنادين ابو الثمانية، شوفوا لي الحجم، طلعوا لي الكبر مالتها، سندانه كبيرة ب 8000 دينار بس. التمريه والتقديم الرمضانية موديلها كلش حلو، سعرها بعد احلى 7000 دينار. هاي التقديمه الرمضانية باعوا الحجم ايش كبراته، خير من الله تصير هاي التقديمه. باعوا لي هاي الموديلات هواية، هذا الموديل الكبير على 10 10، هذني على 8. شوفوا لنا هاي المقدمات بس باعوا فشي درجه اولى، قاعدة مالتها. هذا الموديل على 2000، شوفوا لنا اللون الذهبي على 2500. هاي الدوار ايش قد حلوة، مالنا منوميات، فشي يجنن، مال شرزات، هاي من تصير على الميز فشي تحفة، سعرها بعد احلى ب 5000 القطعة، 5000 دينار بس. باعوا لي ايش قد حلوة، ذهبي، خط ذهبي، لون ثابت ابد ما يروح، ضمان بيها، والسعر بعد احلى 6000 دينار بس. 6000. مقدمه ايش قد حلوة، ذهبي داير مداير، فشي كلش مرتب، قاعدة ذهبي 8000 دينار. ايش قد حلوة، تقدرون كل شيء تخلون بيها، حلويات، نمنوميات، كلش موديل حلو، موديل يجي قاعدة ذهبي، قاعدة شفاف. هذا الموديل 5000، هذا الموديل 6000، طبق خشبي، فشي مرتب، قزاز طبعا. شفشف مال شربايه ويا المخاط، موديل كلش حلو، خامة حلوة، تجي من نفرين سعرها 12000، ومن نفر واحد سعرها 8000. هسه راح اختار لكم قطعه، شوف الخامة مالته، بعد الحجم مالته، خامة فشي درجه اولى، مو خامة عادية، شغل معمل عراقي، ولاستيك اكيد الحافة مالته، وهاي الخامات مالته، وهواي الوان موجودة، والالوان اللي تريدوها نقدر نسوي لكم اياها. خامة اذا مو شي درجه اولى تستلموا. باعوا لي المخاد الحجم الكبير وب 12000 النفرين.